ومرحبا بكم في فيديو جديدة. الفيديو متاع اليوم ظهر لي اكثر فيديو طلبت مني من اول ما بديت اليوتيوب شانل متاعي. اذا كنت تابعوا فيا على انستغرام خليهم لكم right here. تعرفوا اللي عندي جمعتين بالضبط من اللي بديت الريجيم سيتوجين وانا الكيتو دايت، وفي الجمعتين هذوما نقصت حكايه 5 كيلو ونص اللي هي ريزولتا طياره على الاخر، وانا ياسر فرحانه بهم. اما برشا فيكم ما فهمتوهوش وظهر لكم صعيب وكومبليكي، هذاك علاش حبيت نعمل لكم الفيديو نتاع اليوم باش نفسر لكم كل شيء بار ديتاي. قبل ما نبدا الفيديو هذه نحب نعطيكم هكا شويه باك جراوند اذا كان تابعوا فيا من قبل، والا اذا كان جدد في الشين يوتيوب نتاعي. اذا كان ترجعوا للفيديو القدم تشوفوا اللي انا كنت اوبيس، كنت نوزن 133 كيلو في جوان 2017 بريسك عامين التالي. عملت عمليه اللي هي سليف جاستريك والا تكميم المعده، معناها ينقصولك من التايم تاع معدتك بالكدا باش تعاونك باش تضعف. العمليه هذه عاونتني باش نقص بريسك 50 كيلو، هبط من 133 كيلو حتى ال 84 كيلو. اذا كنت تحبوا تعرفوا لي ديتاي الكل عملت فيديو ظهر لي بعد شهرين من اللي عملت العمليه، حكيت فيها على برشا حاجات اتخلي لكم في الديسكريبشن بوكس اعملوا عليها طلة. اما في العام اللي فات الحقيقه ما عادش ناكل هيلثي برشا، وليت نجم ناكل دي كونتيتي اكبر، مش كيما قبل بيان سور. معدتي مازالت معناها تاكل كان كونتيتي صغيره، اما ما عادش عامله ريقله ناكل في برشا حلو، ناكل في كل شيء. حاسيلو بشويه بشويه الميزان نتاعي بدا يزيد بالكيلو بالزوز كيلو حتى وصلت 93.8 ظهري بريسك 94 كيلو اللي هو نمرو كي شفتو ترجعت وخوفني على الاخر. هذاك علاش حبيت نعمل الكيتو دايت. الكيتو دايت هذه نسمع بها من قبل وجربتها قبل، اما ما وظبتش عليهم ما كملتش، دونك حبيت نعوضها المره هذيا ونعملها على قاعده صحيحه. جبت الكراسه نتاعي باش نحاول هكا ننظم افكاري باش تكون الفيديو منظمه. اول حاجه باش نبدا بها نفسركم شو معناها الكيتو دايت. هو ريجيم اللي تقطع فيه السكريات بجميع انواعها. نعرف اللي بديت تظهر لكم صعيبه بالأول، اما هو تعلي في كميه الدهون اللي تاكلها، بروتينات باش تكون بكميه معتدله، والسكريات بريسك تنحيهم جمله. البدن نتاعنا هو باش يعيش وباش يتحرك وباش يتنفس وباش الاعضاء نتاعنا تمشي يلزموا السكريات هذوما اللي ناخذوهم من الماكله، كيف معنا الغله الخبز كل شيء. دونك البدن ياخذ الطاقه نتاعو من السكريات هذوكم. كي احنا نقطعوا السكريات جمله، البدن باش يدور للشحم اللي عندنا، يردوا كيتونز. هذاك علاش ريجيم اسمه كيتو دايت، يردوا كيتونز، والكيتونز هذوما هما باش يعطيو الطاقه للبدن نتاعنا. وهذاك علاش الريجيم هذايا يعاون بالكدا باش ينقص في الشحم في دوري صغيره. شوف فسرلكم بشويه هكا التغذيه نتاعنا شنو هي الكربوهيدرات والا لي جلوسيد اللي هي موجوده في برشا حاجات، من اهمهم الغله، الفارينه، السيريال، الخبز، الحاجات اللي كيف هكا العدس، الفول، الحاجات هذوما فيهم كلهم سكريات، حتى الخضره فيها شويه سكريات. الحاجه الثانيه اللي هي البروتين اللي موجوده الاكثريه في اللحوم، في الحوت، في العظم، في الجبنات، في الحليب. واخر حاجه اللي هي الدهون اللي موجوده في الزبده، في الزيت، في الفخوي ساك. اذا كنت حاولت تفهموا اكثر نجموا تعملوا سيرش صغيره على جوجل تزيدوا تفهموا بالضبط التفاصيل هذوما. احسن حاجه في الريجيم هذايا اللي انت ماكش باش تحسب لا شنو تاكل، لا باش توزن شنو تاكل، لا باش تحسب لي كالوري، جوست المهم تطبق القواعد وتاكلوا الحاجات اللي يلزمكم تاكلوها، وتنحيوا جمله الحاجات اللي ما يلزمكمش تاكلوها. والمشكله في الريجيم هذايا اللي هو راهو كان تبلبزوا مره واحده، خاطر البدن باش يبدل السيستم نتاعو، باش يولي يحرق في الشحم باش ياخذ الانرجي. اون فوا تاكلوا حاجه فيها سكريات البدن باش يرجع للسيستم القديم، ويحبوا 3 ولا 4 ايام اخرين باش يرجع للسيستم نتاع حرق الدهون. هذاك علاش في الريجيم هذايا لازمكم تكونوا ستريكت وما تبلبزوش جمله.
حسب الريسيرش الصغير اللي عملته الريجيم هذا عنده برشا منافع سورتو للعباد اللي عندهم السكر، على خاطر يعدل السكريشنز نتاع الانسولين في الدم، ولذلك هو نافع برشا للعباد اللي عندهم السكر، باهي للعباد اللي عندهم ولا النساء اللي عندهم ليزوفير بوليكيستيك والا تكيس في المبايض، وزيدا باهي للعباد اللي عندهم ابيليبسي والالزهايمرز ديزيز. كيف فما دي كان تاع كانسرز لطف عليكم اللي الرجيم هذايا باهي برشا ليهم. بالطبيعة راني مانيش طبيبة، مانيش نوتريسيونيست، مانيش اكسبرت بالكل، نحكي لكم في حكايات حسب المعرفة متاعي والريسيرش متاعي، واذا كان عندكم مرض من الافضل تمشيو للطبيب متاعكم، هو يعرف خير وينجم ينصحكم ما احسن. باش نبدا بالماكله اللي ما يزكونش تاكلوها. اول حاجه هي اي حاجه فيها الحلو، لي جو، الجازوز، الجلاس، الجاتو، حصيلوا الليسته نصورها طويله وعريضه. ثاني حاجه هي الحبوب كيما الرز، المقرونه، الحاجات من لي فلوكون دافوان. زاده لي برشا سالتوني اذا كان تنجموا تاكلوا لي فلوكون دافوان، نوع على خاطر فيها برشا كربوهيدرات. الحاجه اللي بعدها يلزمكم تقطعوها جمله اللي هي الغله. نعرف اللي عنا فكره اللي الغله ياسر صحيه، اما راهو فيها دي سكر ناتوريل اللي هي فيها برشا كربوهيدرات. الغله الوحيده اللي تنجموا تاكلوهم زوز ولا ثلاثه، الفريز، الفرامبواز والبلو بيريز، وزاده مش تاكلوهم معناها باش تاكلوا كيلو، ديما كونتيتي صغيره باش ما تفوتوش الليميت نتاعكم نتاع الكاربس. الحاجة الأخرى اللي لازم نحيوها كومبليتمون اللي هي البقول كيما الحمص والفول والجلبانة والعدس والفازات، هذوك الكل كيف على خاطر فيهم كونتيتي كبيرة نتاع كربوهيدرات، وهذاك باش يعطل العملية نتاع الكيتوسيس. فما أنواع نتاع خضرة زادا لازم نحيوهم كيما السفناريا، البطاطا والبيتراف، تنجموا تفهموا علاش، على خاطر فيهم برشا سكر. اخر حاجه نقولكم مش نحيها كومبليتمون، ما يحاولوا تبعدوا عليها اكثر ما تنجموا، اللي هو الكاليتي خايبه نتاع الدهون كيما الزيوت النباتيه كزيت المعيس وزيت القطانيا نفسهم زيت المعيس وزيت القطانيا وزيت عباد الشمس. حاسين الزيوت هذوكم ماذا بيكم تبعدوا عليهم كومبليتمون. المارغرين زاده كيف شنو اخر هذوما حاسيلو اي حاجه ترانسفورمي ماهيش طبيعيه تبعد عليها. توا باش نجي للحاجات اللي تنجموا تاكلوها. نعرف الليسته نتاع حاجات ما تنجموا تاكلوهمش ظهرت لكم طويله ياسر، اما توا باش نديركم بالليسته نتاع الحاجات اللي تنجموا تاكلوهم. تنجموا تاكلوا اللحوم جميع انواعها، مش بالضروره تاكلوا مثلا اسكالوب دو بولي ولا اسكالوب دو دان خاطر ما فيهمش برشا فاتس، بالعكس ماذا بيكم تاكلوا الدهون اللي تكون فيها لا ماذا بيكم تاكلوا اللحوم اللي تبدا فيها كميه دهون اعلى، خاطر الريجيم هذا كيف ما حكيت لكم من الاول بازي على الدهون. دونك اذا كان تاكلوا دجاج محل كله الفخاف. حاجه ثانيه اللي تنجموا تاكلوها هي الحوت بجميع انواعه، تنجموا تاكلوا كيف ما تحبوا لي كونتيتي اللي تحبوا عليهم في الفور والا مقلين في شويه زيت زيتونه، بالطبيعه مش على نار عاليه. ثالث حاجه اللي هي الدهون اللي تكون كاليتي باهيه كيما الافوكا، كيما زيت زيتونه، توانسه معروفين زيت زيتونه، تنجموا تاكلوا زيت زيتونه كيف ما تحبوا. تنجموا تاكلوا الزبده والجبنات الكل بجميع انواعها. نعرف اللي هذا باش يظهر لكم بيزار خاطر كلنا مستانسين باش تعمل ريجيم لازمك تنحي الزبده، لازمك تنحي الزيت، لازمك تنحي الجبنات، الوغ كو في الريجيم هذوما الكل تنجموا تاكلوهم بالكميات اللي تحبوا عليهم انتوما. حاجه اخرى اللي تنجموا تاكلوا منها اللي هي الفواكه الجافه. حسيت روحي نحكي ياسر بالعربيه فصحى في الفيديو الفواكه الجافه كيما اللوز، البيستاش، الكاشوز، الكل حاسيلو، والزبده بتاعهم اذا كانوا مغرومين بالبيغ دو كاكاوات والا بيغ دامون تنجموا تاكلوهم ما فما حتى مشكله. انا ناكلهم برشا الحكايات هذوما. كيف تنجموا تاكلوا الشيا، لي كران دو شيا اللي هما عندهم برشا منافع، وتاكلوا زاده بذور الكتان. بالنسبه للخضره بريسك انواع تاع الخضره الكل اللي تبدا لونها اخضر مسموح بها كيما السبناخ، الليتو، البروكلو، الكرنب، شنو اخر، شويه بصل، شويه طماطم، شويه فلفل، ما فما حتى مشكله.
الحليب برشا سألتوني على الحليب. تنجموا تاخذوا حليب اما مش دي كونتيتي كبيره بيان سور، ماذا بيكم ما تفوتوش كاس في النهار، ويلزم يكون حليب كامل الدسم هاكا الباكوت اللي يبدا احمر. كيف الياغورت ديما تبعدوا على لي برودوي 0%، خاطر هذوكم ما يوصلوا يكونوا 0% الا ما الكميه نتاع السكريات اللي فيهم تبدا اعلى من لي برودوي الاخرين. تنجموا تاخذوا ياغورت ناتور ماهوش 0% هذاك كامل الدسم. بالنسبه للفحات نجموا تاكلوا الفحات اللي تحبوا عليهم انتوما، ملح، فلفل اكحل، تابل وكرويه، فلفل احمر، اللي تحبوا حصيلوا انتوما. وبالنسبه للسكر، السكر بالطبيعه عليه، اما تنجموا تعوضوا السكر بالستيفيا. ستيفيا موجوده في لي غراند سيرفاس الكل، تنجموا تستعملوها في لي روسيت بتاعكم والا في القهوه والا في التي، اما كيف حاولوا ما تكثروش منها. اذا كان شتيتوا حاجه هكا فيها فرينه ننصحكم تستعملوا البودر داموند والا اللوز الملحي. امشيو اي بلاصه يبيعوا فيها التوابل، عندهم اللوز الملحي ذاك اللي يعملوا به كعك ورقه، خذوا منه تنجموا تستعملوه تعوضوا به الفرينه في اي ريسيت. شنو اخر؟ بالنسبه للشوكولاته تنجموا تاخذوا الشوكولاته اللي تبدا 100% كاكاو، منعرفش موجوده في تونس والا لا، اما يلزمها 100% كاكاو بالطبيعه من غير سكر، والا تنجموا تاخذوا البودره نتاع الكاكاو موجوده كيف في لي غراند سيرفاس، ويلزمها تكون ما فيهاش سكر. برشا سالتوني قداش من كيلو طيح في الشهر. راهو كل بدن كيفاش، وكل بدن والميتابوليزم نتاعو، وكل بدن والطاقه نتاعو باش يحرق. مثلا انا في الجمعتين هذوما نقصت 5 كيلو ونص، ينجم عبد اخر ينقص 10 كيلو، ينجم عبد اخر ينقص كيلو. معناها نحس هذا سؤال ما يلزموش يتسأل، يلزمكم تركزوا في الريجيم، والبوا راهو باش يجي نهار وباش يطيح، كان مش اليوم راهو غدوه، راهو الجمعه الجايه، راهو الشهر الجاي، راهو الشهر اللي من بعده. معناها ركزوا على الريجيم وحاولوا تعملوه بطريقه صحيحه، والبوا انا ناكد لكم اللي هي باش تطيح. شنو هي الفوائد نتاع الريجيم هذايا؟ اول حاجه باش نقصوا في الميزان وفيسع واسرع من لي ريجيم الاخرين، والشيء هذايا راهو عملوا دي ريشيرش وكل شيء، والكيتو دايت من اكثر لي ريجيم والا اكثر ريجيم ينقص في الميزان في بريود ما اصغر. الريجيم هذايا زاد ينقص في الانفلاماسيون، يليق السكر في الدم. الحاجه زاد اللي لاحظتها فيه يعطيك انرجي. اول نهارين والا 3 مش يصير انرجي، انا اول نهارين 3 حاسيلو قريب باش ندوخ، راسي يوجع فيا، في الليل ما يجينيش النوم، حاسيلو نحب على حاجه حلوه. بعد 3 ايام الويلة بدني ستينس ولا عندي نحس اكثر انرجي، وفي الليل نرقد بالباهي، ويحسن زاد الوظائف نتاع المخ كيما التركيز، يحسن في التركيز، يحسن في الميموار. كيف ما حكيت لكم في اول فيديو، راهو الريجيم هذايا باش يبدل لكم السيستم نتاع بدنكم الكل، باش يرد البدن كأنه ماكينه باش يحرق الشحم. اما باش توصلوا للتاب هذيك راهو تاخذ حكايه 3 ايام حتى الجمعه، كل بدن وكيفاش ديما نعاودها، راهو كل بدن وكيفاش. حبيت نحكي لكم كيفاش تعرف روحك اللي انت وصلت للتاب هذيك اللي هي الساينتيفيك نيم تاعها اسمها كيتوسيس. اول حاجه باش تلاحظوها اكيد اللي الميزان نتاعكم نقص بالكدا. ثاني حاجه باش تلاحظوها اللي حاسه الجوع نتاعكم باش تنقص على الاخر. انا ما عادش نجوع، كنت قبل نبدا ندور وناكل ويلزمني كل ساعه ولا كل ساعتين ناكل حاجه، كي ما ناكلش حاجه حسيلو كرشي تعمل فيا. توا ما عادش نجوع، ناكل مرتين في النهار، اذا كان جوعت ما بين المرتين هذوكم ناكل سناك صغيره. ثالث حاجه اللي هي ماهيش اغريابل برشا، باش تلاحظوا اللي ريحه فمكم باش تولي خايبه شويه، وهذه اكيد ماهيش باش تدوم بيريود طويله، جوست البيريود الاولى اللي الدم نتاعكم مش يتحول فيها. اكيد تنجموا تاخذوا شوينغام اللي يبدا شوجر فري، عايشكم لازم كل حاجه ما فيهاش سكر.
حطيت لكم كمان على انستغرام باش تسالوني لي كيسيون نتاعكم. نحب نعاود اذا كان مرضى والا عندكم مرض والا اذا كان انت مراه حبله والا ترضع، راني مانيش الشخص المناسب اللي نجم يجاوبك على سؤال كيف من هكا. دو بريفيرونس تسالوا الطبيب نتاعكم والا تمشيو للاخصائي نتاع التغذيه. انا جوست نحكي لكم على الاكسبيرينس نتاعي على التجربه نتاعي وانا فاش نعمل. برشا فيكم طلبتوا مني نعطيكم انا شنو ناكل بالضبط في الصباح وفي نص النهار وفي الليل وشنو نعمل كل شيء. حقيقه ما نجمش نعمل هكا خاطرني انا بيزي مانيش عامله بروجرام كل نهار نقسمه هكا جوست نتبع شنو الحاجات اللي نجم ناكلهم شنو الحاجات اللي عندي في الدار ونحاول نعمل بهم دي روسيت. ديجا اذا كنت تتابعوا فيا على انستغرام كل مره نبارطاجيكم روسيت تكون كيتو فريندلي وهكا ديما نخليهم على اون. نتوما زاده تنجموا تدخلوا على اليوتيوب كيما نعمل انا تكتبوا دي روسيت كيتو ويطلعوا لكم برشا وسهلين راهو تنجموا تعملوهم وبنات زاده. انا مثلا عملت كل ماك تشيز اما بالبروكلو فيها برشا جبن فيها كريم فريش بنينه على الاخر. لازم تعملوا زاده دي جاتو كيتو. اخر وحده اللي عملتها بالبودر داموند بنينه على الاخر. اذا كنت حابين تشوفوها امشيو للكونت انستغرام تاعي هيك موجوده على برشا زاده تسالوا فيا على الماكله في الليل خاطر لاحظت واذا كنت تابعوا ستوريز اللي انا ناكل في الليل مخر ياسر. ما عندي حتى مشكله على حقيقه مع الماكله في الليل طونك انا نتبع في الريجيم تاعي ما نراش اللي فما مشكله. نعمل في الصيام المتقطع انتر طون ما نجمش نحكي على الصيام المتقطع توا. اما الباز نتاعو اللي هو عندي 16 ساعه ما تاكل فيها حتى شيء تنجم تشرب فيها الماء والقهوه والتي ما في 16 ساعه هذوكم ما تاكل حتى شيء. انا نعمل 5 مرات في الجمعه. نعطيكم اكزامبل صغير. نقوم الصباح ما ناكل حتى شيء حتى الأربعة متاع العشية من العشرة متاع من الصباح ملي نقوم حتى الأربعة متاع العشية نجم نشرب تي والا قهوة والا ماء من غير سكر بالطبيعة. والأربعة متاع العشية ناكل أول حاجة أول ميل متاع النهار. من بعد عندي حتى نص الليل نجم ناكل هذوكم 8 سوايع متاعي نجم ناكل فيهم. بعد نص الليل ما ناكل حتى شيء حتى الغدوة الأربعة متاع العشية. هذا يعاوني زاده بالكدا باش نقص في الجوع نتاعي وزاده نحضر في روحي رمضان. نعرف كنا رمضان جاي وباش نحاول نستغل رمضان عام السنه لو ماكسيموم باش نزيد نقص شمزالي. هو انا الحقيقه نحب نزيد نقص 5 كيلو اخرين باش نكمل بالطبيعه في الكيتو دايت حتى في رمضان. نعرف اللي هي تنجم تكون صعيبه سورتو مع الشهوات نتاع رمضان والحلو والسهريات وكل شيء اما واحد يعمل هكا شويه عزيمه ويشد روحه. توا اهم حاجه نحب نركز عليها اللي هي بعد الكيتو. ننصحكم اذا كان تعرفوا روحكم مانكمش نجموا تشدوا صحيح بريود طويله ما بين شهر و3 شهور ما تبداوش الكيتو دايت على خاطر كي تقصوا ترجعوا تاكلوا في الحاجات اللي مستانسين كنتوا تاكلوا فيهم كيما الحلو لي بات وكل شيء راهو الميزان باش يرجع في ساعه. معناها اذا كان عارفين رواحكم ما كومش باش نجموه من غير ما تبداوه من اصله. حاولوا اعملوا ريجيم هكا تبدلوا النوعيه نتاع السكريات اللي تاكلوا فيهم. مثلا بدلوا الفرينه البيضاء بالفرينه تكون كومبليت وانتجرال. كلوا اكثر خضره كلوا اكثر دهون صحيه. واذا كان وصلتوا للهدف نتاعكم بالكيتو دايت كيف ما تقصوش هكا فجاه وترجعوا تاكلوا في الحاجات اللي كنتوا تاكلوا فيهم قبل. ماذا بيكم تبداو شويه بشويه ترجعوا شويه للغله من بعد تبداو باللي فارين كومبليت لي بات كومبليت الرز كومبليت كيف الحاجات هذوما راهو يلزمكم تفهموا اللي اذا كان تحبوا تكونوا هيلثي وتعيشوا بصحة باهية ماذا بيكم بطبيعتكم ما تكثروش منهم وكلوا برشا خضرة وكلوا برشا دهون صحية واكيد يلزمكم تشربوا كونتيتي باهية نتاع ماء. اكيد كلكم تحبوا تاخذوا فكره شنو الحاجات اللي ناكل فيهم. اذا كنت تحبوا تعرفوا اكثر راني بارطاجي برشا حاجات على انستغرام اكتيف برشا في ستوريز كل يوم.
اما باش نحكيكم توا اكزامبل نهار شنو ناكل فيه. كي نقوم الصباح مثلا نشرب قهوة، ساعات حليب، اما الاكثرية قهوة كحلة نحط فيها ستيفيا اذا كان انا نحب على حاجة حلوة، ونعمل اومليت. تكون فيها مثلا سبناخ وشوية بصل وجبن وعظمتين ولا 3 عظمات انا وشنو حاسة نهارتها. فطور نص النهار مثلا نجم نعمل طاجين اكيد مش باش يكون فيه البطاطا، نعمل طاجين فيه بولي، عظم، سبناخ، جبونات، هذوك الكل. ناخذ اي نوع تاع حوت والا لحم نفوحو بالكدا ونحطو في الفور ونعمل معاه مثلا بروكلو والا باذنجان، والا تنجمو تعملو باذنجان محشي باللحم. حصيلو التشويسز ار اندلس، معناها نتوما والتفنوا في الماكله. المهم كلوا الحاجات اللي يلزمكم تاكلوهم، ما تاكلوش الحاجات اللي ما يلزمكمش تاكلوهم. العشاء كيف معناها حتى كي نخرج لبرا ما عندي حتى مشكله، ديما نختار ناكل الحاجه اللي نجمها. مثلا اذا كان خرجت لبرا فما بلا هاكا ناكل الحوت نتاعي ولا ناكل اللحم نتاعي، ناكل شويه سلطه. حق الزيتون تنجموا تاكلوا زيتونه خاطر جاي من زيت زيتونه. ناكل الزيتون خاطرني نحس هكا يبان شويه. سينو انا نفوح زيادة بالهريسه، ناكل الهريسه. نورمالمون كهو نورمالمون جاوبت على الاسئله الكل. اذا كان عندكم سؤال والا اذا كان فما حاجه انا مازلت ما جاوبتش عليها ما تنساوش تخليوا لي كومنتير. كيف ما تنساوش باش تعملوا سبسكرايب للشان يوتيوب وانزلوا على تصويت ناقوس هذاك باش كل ما نهبط الفيديو يجيكم نوتيفيكاسيون. وانا ان شاء الله نشوفكم الجمعه الجايه في فيديو جديد. باي باي.